مشارك مغربي في ألعاب البحر الأبيض المتوسط يحرج صحفيا جزائريا عن أنواع الأكل الذي نرى إعجابه، فرد عليه المغربي: ما طيشة والخيار هي أكلات مغربية. وجد صحفي بقناة النهار الجزائرية نفسه محرجا حين سأل أحد المشاركين المغاربة في ألعاب البحر الأبيض المتوسط: كيف كتعرف الدجاج حتى هي أكلات مغربية؟ وأضاف المتحدث جوابا على سؤال الصحفي الجزائري: الحمد لله الماكلة فحال ديال المغرب، الشعب المغربي فرحان بنا وتنشكر الناس اللي خدامين في المطعم. الصحفي الجزائري سأله مرة أخرى وقال: واش بنينة تشبه الأكل المغربي؟ فكان الجواب فحال فحال، الرز الدجاج كل شيء جاني فحال فحال. قبل أن يحاول الصحفي حصر المتحدث في زاوية ضيقة بطرح سؤال آخر ومباشر: شكون اللي أحسن، واش الأكل المغربي ولا الأكل الجزائري؟ رد عليه المتحدث: فحال فحال، لا فرق.